ندوزو للجزء الثاني والاخير في هذا الدرس اللي غادي نشوفوا فيه لوتيليزاسيون دي كوندكتور اوميك في ان ديفيزور دو طونسيون. اذا فاش كنهضر على ان ديفيزور دو طونسيون هو واحد لو مونتاج الكترونيك سامبل اللي كيمكن لي انني نلقى واحد لا طونسيون اللي كنسميها طونسيون دو سورتي بروبورسيونيل ا اون اوتر طونسيون اللي كنسميها طونسيون دونطري. اذا باش تفهموا هاد لا ديفينيسيون غادي ناخذوا واحد المثال بسيط. مثلا انا في لابوغاتوار محتاجه واحد السيركوي محتاجه نخدمها بواحد لا طونسيون ديال 6 فولت، وانا لقيت غير واحد لو جينيراتور اللي كيعطيني 12 فولت. الوغ كيفاش غادي نلقى هاد 6 فولت انطلاقا من هاد 12 فولت؟ اذا هاد 12 فولت هي اللي عندي كنسميها طونسيون دونطري، وهاد 6 فولت هي اللي باغا انا اللي كنسميها طونسيون دو سورتي. اذا باش نلقى هاد لا طونسيون هادي اللي كنسميها طونسيون دو سورتي كنستعمل هاد ديفيزور دو طونسيون اللي مناش كيتكون من دو ريزيستانس R1 et R2. هاد لا طونسيون اونتر لي دو ريزيستانس هي اللي كيعطيها لي الجينيراتور. اذا هاد لا طونسيون هي UAB اللي هي لا طونسيون دونطري، يعني هي اللي عندي. شنو بغيت انا؟ بغيت واحد لا طونسيون اللي غادي نسميها UCB، يعني في هاد لو مونتاج هي UCB هي لا طونسيون دو سورتي. اذا باش نلقى العلاقه اللي كتجمع لي ما بين هاد لا طونسيون دو سورتي و لا طونسيون دونطري شنو كنستعمل لوا دوم. غادي نستعملو في الاول ما بين هاد لي دو ريزيستانس R1 و R2. اذا هاد لي دو ريزيستانس فاش كنقول دو ريزيستانس يعني كنعني بهم راه دو كوندكتور اوميك اللي عندهم لا ريزيستانس R1 و R2. يعني باش نختصروا كنبدا نهضروا على دو ريزيستانس كي سون مونتي اون سيري هنايا. اذا في الاول غادي نستعملوا لوا دوم اونتر لي دو ريزيستانس R1 و R2، وباش نلقى هاد UCB عاوتاني غادي نستعمل لوا دوم اونتر لي بون ديال هاد لا ريزيستانس R2. اذا قلنا بان هاد لي دو ريزيستانس سون مونتي اون سيري وبالتالي غادي يكون دايز فيهم لو ميم كورون الكتريك. اذا باش نحسب هاد لا طونسيون UAB غادي نستعمل لا لوا دوم. اذا UAB شنو كتساوي هاد لا ريزيستانس اللي كاينه ما بين هاد لي دو بورن A et B فوا لو كورون اللي دايز هنايا. اذا لا ريزيستانس هي R1 plus R2 ما بين A و B سي R1 plus R2 فوا لو كورون الكتريك اللي دايز في هاد لا ريزيستانس هادي. الا بغينا نحسبوا UCB شنو كتساوي دابخي لا لوا دوم سي R2 فوا I. اذا هنايا ما بغيناش حنا تبقى لنا هاد اي. اذا شنو كتساوي UAB divisé par R1 plus R2. وهنايا I شنو كتساوي لنا سي UCB divisé par R2. وبالتالي من هاد لي دو ريلاسيون 1 و 2 شنو كنلقى بان UAB sur divisé par R1 plus R2 est égal UCB divisé par R2. اذا الا بغينا نلقاو هاد لا طونسيون UCB يعني لا طونسيون دو سورتي اون فونكسيون ديال لا طونسيون دونطري، اذا UCB égal R2 divisé par R1 plus R2 fois UAB. اذا هاد لا ريلاسيون هادي هي اللي كنسميها لا ريلاسيون دو ديفيزور دو طونسيون. اذا شنو كتعطينا كمعلومات؟ ان دائما هاد لا طونسيون هادي اللي كنلقاوها راها هي واحد الجزء من هاد لا طونسيون هادي اللي كتكون عندنا. علاش؟ لان هاد R2 ديفيزي بار R1 بلس R2 راه ديما كتكون محصوره ما بين 0 و1. يعني هاد UCB ديما غادي يكون واحد الجزء من UAB. باغ اكزومبل انا بغيت نلقى واحد لا طونسيون اللي كيساوي UAB sur 2. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد لي دو ريزيستانس هادو عندهم ميم فالور، وبالتالي يعني هاد لي دو كوندكتور عندهم ميم ريزيستانس، وبالتالي شنو غادي يكون R2 est égal R1. اذا الا درت هنايا R2 est égal R1 غادي نلقى بان UCB كتساوي UAB sur 2. يعني ديما كنلقى واحد لا طونسيون اللي هي صغيره من لا طونسيون دونطري، داكشي علاش سميناه ديفيزور دو طونسيون. اذا نفس الشيء الا بغيت نحسب دابا الا قلت لكم حسبوا لي UAC بلا ما ندوزو من هاد المراحل كاملين، شنو غادي تساوي UAC في هاد الحاله؟ قلنا UCB كناخذوا هاد لا ريزيستانس هادي ونقسموها على لا سوم دي ريزيستانس.
اذا نفس الشيء يو ا سي شنو كتساوي؟ هاد لا ريزيستونس هادي هي ار 1 ديفيزي بار لا سوم ديال لا ريزيستونس ار 1 بلس ار 2 فوا يو ا بي، يعني بلا ما ندوز من هاد المراحل كاملين. اذا هذه هي الاهميه ديال هاد ديفيزور دو طونسيون، كينفعنا بزاف فاش كتكون عندي واحد السيركوي كبيره وفيها بزاف د الحساب. يعني اون فوا نشوف راه عندي هاد المونتاج ديال ديفيزور دو طونسيون كنلقى نيشان هاد لا طونسيون دو سورتي بلا ما ندوز من هاد المراحل كامله ديال الحساب. اذا هنايا في هاد لو ديفيزور دو طونسيون شنو استعملنا دو ريزيستونس. اذا ممكن يكون عندي واحد لو مونتاج دو ديفيزور دو طونسيون ولكن ما نستعملش دي ريزيستونس، مي نستعمل ان ريوستا. اذا ندوزو نتعرفوا على هاد لو ريوستا. بالنسبه لهاد لو ريوستا هي واحد لو كوندكتور اوميك اللي عنده 3 بورن، يعني هو واحد لو كومبوزون اللي عنده 3 بورن ا اي بي في الاكستريميتي، والسي اللي هي مرتبطه مع هاد الكورسور. يعني انا فاش كنبدا نحرك هاد الكورسور دو ا فيغ بي ولا دو بي فيغ ا كتبقى تبدل هاد لا فالور ديال لا ريزيستونس ديال هاد لو ريوستا. اذا هنا ما غاديش ندخلوا في التفاصيل علاش كتبدل هاد لا ريزيستونس، لان راه عندها علاقه مع هاد الطول ديال السلك اللي كاين في هاد لو ريوستا. اذا هنا شنو كيهمنا غير في هاد الفقره غير كيفاش كنستعملوا هاد لو ريوستا في باش نديروا بها واحد ان ديفيزور دو طونسيون. اذا اللي تعقلوا عليه بان لو ريوستا هي واحد لو كوندكتور اوميك اللي كنقدو نتحكموا في لا فالور ديال لا ريزيستونس ديالو. اذا الرمز ديال هاد لو ريوستا في ان سيركوي الكتريك كنرمزوا لها بهذا الرمز هذا، وكنديروا هنايا 3 بورن ا بي سي. اذا دابا غادي نشوفوا كيفاش كنستعملوها كوم ديفيزور دو طونسيون. غادي نرجعوا للمونتاج اللي شفنا في الاول فاش استعملنا ديفيزور دو طونسيون، استعملنا فيه دي ريزيستونس. اذا كانت عندي لا ريزيستونس R1 و R2 qui sont montés en série، اذا عندي هنايا UAB اللي هو لا طونسيون دونطري، وهنايا UCB، ولقيت بان قلنا UCB est égal R2، يعني هاد لا ريزيستونس اللي كاينه هنايا divisé par la somme des deux résistances fois UAB. اذا هنايا شنو كندير فاش كنستعمل هاد لو ريوستا؟ كناخذ هاد لي دو ريزيستونس وكنحيدهم وكنعوضهم بهاد لو ريوستا. اذا هنايا كنعوض هاد لي دو ريزيستونس R1 و R2 بالريوستا ديالنا اللي عندها واحد لي دو بورن A et B. اذا هادو هما لي دو بورن دو ريوستا، وهذا هو لا بورن داك لو كورسور. اذا هنايا لا بورن سي. وبالتالي دابا هنايا شنو كيكون عندي؟ هاد لا طونسيون هذا هو اللي كنسميه يو سي بي، وهاد لا طونسيون هنايا ما بين ا و بي هو يو ا بي. اذا هاد الريوستا كيكون عندها واحد لا ريزيستونس. اذا الا خدينا من ا و بي راه عند هاد الريوستا عندها واحد لا ريزيستونس اللي هي ار ا بي. اذا هنايا هاد الكورسور فاش كنبداو نحركوه هنايا، يعني هاد لا ريزيستونس اللي كتكون هنايا، يعني الا خدينا هاد الكورسور في هاد الموضع هذا، هنايا كتكون عندي واحد لا ريزيستونس اللي كنسميها ار سي بي، وهنايا كتكون عندي واحد لا ريزيستونس اللي هي ار ا سي. يعني بحال اللي عندي هنايا دو ريزيستونس ار ا سي و ار سي بي، وبالتالي الا جمعت هاد لا ريزيستونس ار ا سي و ار سي بي راه ديما كيعطيوني لا ريزيستونس توتال ديال هاد لو ريوستا. اذا كنكتب ار ا بي كتساوي ار ا سي بلس ار سي بي. اذا غادي نطبقوا هاد لا ريلاسيون دو ديفيزور دو طونسيون في هاد لو مونتاج هذا. اذا شنو كيعطيني يو سي بي؟ اذا يو سي بي شنو كيساوي R2 حنا في هذه الحاله هي اللي عندنا RCB. اذا سي RCB ديفيزي بار R1 بلس R2. R1 بلس R2 هي اللي عندنا حنايا RCB بلس RAC فوا UAB. اذا هاد RCB بلس RAC شنو كتساوي ار ا بي، يعني لا ريزيستونس ديال هاد لو ريوستا كامل. اذا يو سي بي شنو كتساوي لنا ار سي بي ديفيزي بار ار ا بي فوا يو ا سي. باردون هنايا يو ا بي. اذا انطلاقا من هاد لا ريلاسيون شنو هو لافونتاج ديال هاد لو ريوستا؟
يعني هنايا بلاصه ما نبقى نبدل هاد لي ريزيستونس هادو باش تبدل لي هاد لا طونسيون دو سورتي في الغيوستا، لا كنبدا غير نحرك هاد لو كورسور. يعني الا حركت هاد لو كورسور شنو كتبدل لا فالور دو ار سي بي، وبالتالي غادي تبدل هاد لا فالور دو يو سي بي يعني لا طونسيون دو سورتي. لان هاد ار ا بي يعني هاد لا ريزيستونس ديال لو غيوستا راه كتكون ثابته، هي و يو ا بي اللي يعني لا طونسيون دونطري. اذا هذا هو لافونتاج اننا نستعملوا هاد لو ريوستا بلاصه ما نستعملوا لي ريزيستونس. نتمنى نكون بسطت لكم هاد لو ديفيزور دو طونسيون اللي هو واحد لو مونتاج مهم بزاف. اذا نتلاقاو في فيديو اخر باش نشوفوا دي زيكزارسيس دابليكاسيون باش نزيدو نفهموا مزيان هاد لا بارتي.